السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غادي نكملو الدرس ديالنا على ليطالوناج في دافينشي ريزولف. كنا المرة اللي فاتت بدينا لا بارتي نورماليزاسيون، غادي نكملو لي زوتر زوتي اللي كيبروبوزي لينا دافينشي ريزولف en termes de normalisation avant de passer à la partie esthétique. شفنا المرة اللي فاتت لي رو colorimétriques. Alors, هاد لي رو colorimétriques كيقدروا يتستعملوا de deux manières. كاين عندي هاد لي رو وهنا ici je peux choisir les barres primaires. Alors, les barres primaires et les roues colorimétriques, ce sont la même chose, représentées différemment. نفس الحاجة هي la représentation مختلفة. C'est exactement بحال خدمتي بلي بار بحال اللي خدمتي بلي رو. C'est exactement la même chose. شوف انت فين كترتاح. Mais le résultat بحال. Et d'ailleurs, داكشي اللي كندير في la partie رو ولا داكشي اللي كندير في la barre كنلقاه répercuté sur les roues. يعني الحاجة اللي درتها في les barres primaires مثلا جيت في الكاع مثلا ici وطلعت الكاع ici إلا مشيت لا بارتي رو غادي نلقى هذيك العملية دارت فوالا. إلا درت غينيسياليزي دابا لو كان ici غادي يرجع ليا لو كان ديالي كما كان. يعني بحال قلنا هما نفس الحاجة الشكل مغاير. Très bien. عندنا une possibilité de normalisation via l'utilisation des courbes. Les courbes بالنسبة les gens اللي كيخدموا في فوتوشوب راه شي حاجة سهلة جدا عندهم. Alors شنو لا représentation اللي عندي هنا؟ عندي الفوق les tons clairs، لتحت les tons foncés، والوسط هنا عندنا les tons intermédiaires. بغيت نستعمل les courbes d'une manière progressive يعني non linéaire. كنكليكي مثلا على بارتي هنا فين كاينين لي طون كلير، جو كليك كتكري ليا واحد لو بوين وكنطلع يدي الفوق باش نزيد في لي طون كلير. بغيت نزيد في لي طون فونسي كنكليكي وكنهبط لتحت بور اسومبرير، الفوق بور اكليرسير. فوالا. الا بغيت نزيد شي شويه ديال لا لوميير في ليماج ديالي كنزيد في الغاما. فوالا. Et je peux comme ça normaliser mon image grâce à l'utilisation de la courbe, le avant et le après. Alors là, on dit le raccourci commande D pour désactiver un nœud ou bien l'activer. Alors qu'il y a d'autres options dans la courbe, on va voir par la suite, surtout qui nous des corrections secondaires. On va voir dans les حصص القادمة فاش نوصلوا les corrections secondaires. Je vais réinitialiser هادشي اللي درت بالكورب ونقدر نستعمل الكورب d'une manière linéaire. غنجي لهاد النقيطة اللي الفوق ديال لي طون كلير ونحركها كوم سا نيشان. كنشوف هنا لي طون كلير ديالي كيطلعو، كذلك لي طون فونسي غنشدها ونجرها. هنا كنستعمل الكورب d'une manière linéaire ماشي بروغريسيف بحال اللي درنا في ليكزومبل الاول. فوالا. وإلا بغيت نزيد في الغاما كما العادة كنكليكي في الوسط وكنحرك باش نزيد في النيفو د الغاما. إلا بغيت نسوبريمي ان بوين كندير كليك دغوا عليه. Le avant et le après. Je vais réinitialiser ce que je viens de faire وغنشوفوا عاوتاني طريقة أخرى باش نديرو لا نورماليزاسيون كيسمح لنا بها دافينشي ريزولف. Alors, je peux normaliser via l'utilisation des luttes. Alors, إلا كنت عارف la caméra اللي صورت لو فيلم ممكن أنني نستعمل des luttes de conversion. Les luttes كنلقاهم في هاد l'onglet هذا lutte ici. Lutte كتعني en anglais lookup table. Lookup table ce sont des tables de conversion. C'est une table كدير ليا la conversion كتحول ليا الألوان من واحد لو مود لواحد لو مود. Alors, je peux chercher ici على une lutte اللي غادي تسمح ليا نحول من الاس log vers du légal 709 يعني une vidéo normalisée. وهنا بلا ما نكليكي هي كنسورفولي وحيدة بوحيدة و à chaque survol دافينشي ريزولف كيعطيني لابيرسو ديال شنو غادي تعطيني هذيك لا lutte. Alors je crois que la première lutte me convient. Je vais double cliquer عليها pour l'appliquer وغادي تابليكا في le node في le nœud sélectionné. Je double-clique, voilà.
elle s'est appliquée ولاحظوا le signe ici في le nœud ديالي هاد le signe ديال un tableau يعني table de conversion lookup table اللي كيعني ان la normalisation دارت via l'utilisation ديال une lutte ولاحظوا هنا le scope كيفاش تبدل le avant et le après. Voilà. Un petit conseil نصيحة إلا كان محتاج انت دير des modifications de normalisation autre que هادشي اللي عطاتك لا لوت يعني تقدر ان اللوت تعطيك واحد لو ريزولتا سوا اقل من داكشي اللي انت باغي او لا تقدر تعطيك ان ريزولتا ان بو بلوس كو داكشي اللي انت باغي يعني تقدر تعطيك دي زون سور اكسبوزي في شي بلايصات الا كنتي محتاج انك تدخل من مور ما درتي لا لوت لو كونساي هو ان خلي ديما لا لوت هي الاخرى غادي نجي دابا هنا غندير لها كليك دغوا شونجي لو ليبيلي وغنسميها هذه lutte باش نعقل عليها وغادي ندير كليك دغوا و je vais demander à ajouter un nœud en avant un nœud correcteur en série avant قبل هذا avant وغادي نسمي هذا normalisation bien sûr ممكن ان lutte تكون كافيه بالغرض يعني ممكن انك فاش تابليكي لوت ديال الكاميرا ديالك سو سون با دي لوت d'esthétique هاد لي لوت هادو ماشي pour un côté esthétique ماشي pour le look non ce sont des luttes de conversion فقط كيتستعملوا باش يردوا ليماج داك لو كونتراست ولا ساتوراسيون اللي كان خاصهم يكونوا عندها فاش كنكونوا صورنا في ان نيفو دو غاما تري لارج يعني بحال فاش كنصوروا بالاس-لوغ يعني كنصوروا في واحد لا كورب دو غاما كبيره بزاف وكنحتاجوا نديروا une conversion vers l'égal 709 يعني vers un mode de couleur normalisé اللي غادي نقدروا نديفيزيو sur un téléviseur. alors وهنا دابا في هاد لو نو دو نورماليزاسيون نقدر الا بغيت سي ان شوا يعني الا بغيت انني باغي نزيد شي شويه ديال لا لومينوزيتي وان كان انا ما محتاجش بزاف نزيد في لي طون كلير يعني ماشي بالضروره نوصل حتى ل 1023 علاش لان ليماج ديالي ما فيهاش بزاف ديال لي طون كلير يعني شي شويه هنا في الكاس اللي فريمون سو سون دي طون كلير يعني هنا انا فاش كنبدا نطلع نو القاعده بصح كتقول خصني نقرب ما امكن لا لين ديال 1023 سوف كو هنا ليماج ديالي نورمالمون ما فيهاش بزاف ديال لي طون كلير باش انا نضطر حتى نوصل حتى ل 1023 يعني فريمون غادي نزيد تكيكه اون تيرم دو غان في لي طون فونسي شي شويه حتى هما يعني هي تكيكه لان حتى هنا في ليماج ديالي ما عنديش دي زون بزاف فيهم لي طون فونسي شي شويه هنا في الشعر وكيلكو تروك هنا في لا فونيتر سكيفي ماشي بالضروره نهبط حتى نقرب للزيرو الا باغي نزيد شي شويه ديال الضو نقدر نخدم على الغاما كما العاده فوالا الوغ ليدي هنا هي باش تفهموا هاد القضيه ديال انني نقدر ندير اون لوت ونعاون بدي روتوش ديالي انايا حاول الا بغيتي دير دي كوريكسيون زائد اللوت ديالك خلي اللوت هي الثانيه ودير لو نو ديال لا نورماليزاسيون قبل منها غنشوف لو افون et le après وهنا اللوت ديالي شنو داير فوالا هو اللي داير ليا لو غران طرافاي اللي كاين هنايا لا فاز دو نورماليزاسيون دابا اللي شفنا jusqu'à maintenant soit en utilisant les outils de correction proposés par DaVinci soit à l'aide d'une lutte de conversion كنا كنخدموا به بالدرجه الاولى على لو كونتراست اي لا لومينوزيتي ديال ليماج ديالنا دابا غادي ننتقلوا نخدموا على لا بالانس دي كولور اي لا ساتوراسيون وهادشي اللي درنا حنايا هاد الطريقه باش خدمت انايا هي لا بون براتيك هي لا ميور براتيك ديما في ما فاز دو نورماليزاسيون في لا بارتي كوريكسيون دو كولور كنبدا بعدا بلا لومينوزيتي اي لو كونتراست عاد كنتقل للالوان علاش لان لا لومينوزيتي اي لو كونتراست كيأثروا بشكل كبير في لي كولور باغ كونطخ لي كولور ما كيأثروش بشكل كبير في لا لومينوزيتي اي لو كونتراست الوغ من الافضل حتى كدير بعدا لا فاز دو نورماليزاسيون على لا لومينوزيتي اي لو كونتراست حيت هي 100% غادي تزيد تطلع لك الالوان عاد ديك الساعه كتشوف شنو المشكل اللي باقي كاين واش كاين ان بروبليم غنمشيو نصلحوه كاين ان مونك غنزيدوه ولا كاين شي حاجه زايده غنقصوها وهادشي اللي غادي نديرو حنا دابا او نيفو ديال لي زوتي proposés en termes de couleur DaVinci Resolve qui proposait il y a d'autres scopes بعدا pour mesurer la couleur alors عندي les parades وهنا عندي une indication en rouge vert et bleu كتعطيني à la fois
فكرة على la luminosité et le contraste يعني على les tons clairs, moyens et foncés ولكن مقسمة par couche de couleur. وليدي هي أن خصني يكونوا عندي هاد لي 3 كوش لتحت والفوق يكونوا نيفو واحد. إلا كان شي واحد فيهم طالع ولا هابط كيعني بأن عندي ان بروبليم. alors كاين ان tout petit problème ici au niveau ديال les bleus au niveau ديال les tons foncés c'est que عندي شي شويه البلو زايد فاش كتكون طالعه ça veut dire البلو زايد يعني هنا شي شويه عندنا un peu de bleu dominant au niveau ديال les tons foncés. pour bien expliquer هاد الحويجات هادو je préfère changer هاد le plan نشوفوا شي بلان باينه فيه المشكل باش نفهموا مزيان كيفاش كيتقراو هاد لي باراد وكيفاش نصلحوا المشكل وعاد نرجعوا لهاد لو بلان هذا نكملوا عليه. الوغ غادي نمشي نافيشي لا ليست ديال لي بلان وعندي واحد لو بلان هنايا انا اختاريته اكسبري ما دخلش مع هاد لو فيلم. هذا غادي يسمح لي نشوف مزيان لو بروبليم ديال لا كولور. الا بغيت ندوز من المراحل الصحيحه غناخد هنايا لوسيلوسكوب pour corriger بالدرجة الأولى la luminosité et le contraste. يعني غادي نجي هنا au niveau ديال le gain غادي نزيد le gain و au niveau ديال le lift غادي نهبط les tons foncés pour donner l'image ديالي le contraste nécessaire. غادي نشوف دابا au niveau ديال les parades شنو عندي. فوالا عندي ان déséquilibre واضح باين في l'image ديالي c'est que les bleus زايدين في les tons clairs هي باينة عندي هنايا كذلك عندي لو فير تا هما زايدين وعندي ان مونك في لو روج ايسي لو مونك ديال لو روج غادي يعطيني الكولور كومبليمونتير ديالو في لاغو كروماتيك. الا عندي لو روج ناقص الاحمر ناقص سا فو عندي لو سيون زايد. الا كان هنا لو روج ناقص سي كو عندي لو سيون زايد. لو بلو لا زايد راه عندي لو بلو زايد سي نورمال. لو فيت كيما قلت لكم قبيلات لو فيت ديال ان لتحت او نيفو ديال لي طون فونسي الا كان لانديكاتور هنا طالع يعني الزرق كيبان لك ناقص ايسي راه ما ناقص راه العكس راه كيعني بانه زايد. يعني لو فيت ديال ان الزرق خاوي هنا سا فو ان عندي بزاف ديال لو بلو حتى في لي طون فونسي. الوغ بور كوريجي هاد المشاكل هادو اللي عندي هنايا غادي نستعملو ديما لي رو كولورميتريك. هي غادي نستعملو هاد المره هاد لي بوتي ويدجت à l'intérieur ديال لي رو. وقبل ما نبدا نمانيبولي هاد لي كولور لا بون براتيك كونسيست انني ما نستعملش لو ميم نو اللي درت فيه لا لومينوزيتي اي لو كونتراست لان من بعد غادي يولي يتعذر عليا. بحال دابا مثلا هي بور ليكزومبل الا درت ان ترافاي على لا كولور بحال هكا بغيت نشوف لو افون لو ابري فاش كندير هكا راه كنشوف على فوا la luminosité et la couleur. C'est pas une bonne pratique. Alors je vais réinitialiser, je double-clique على هاد النقيطة pour réinitialiser وهذا غادي ندير عليه كليك droit libellé وغادي نسميه contraste وغادي ندير كليك droit و je vais ajouter un nœud correcteur en série. هذا كيزيد ليا un nœud après le nœud actuel. Le raccourci ديال هاد l'opération هي Alt S. Alt S كتزيدني un nœud après le nœud actuel وغادي نديرلو ليبيلي وغنسميه بالانس. وهنا غادي نبدا نخدم تو سكيي كولور ديالي. كتبان ليا اول حويجه غنديرها او نيفو ديال لوفسيت غنحاول نحرك لي كولور ديالي كاملين فير دو جون اي دو روج باش نحاول نديبلاسي لا توتاليتي ديال لو سينيال. بوي غادي نجي وغادي نبدا نخدم على chaque temps séparément. Alors au niveau ديال le gain راه باينه انني عندي un problème au niveau ديال les tons clairs et les tons moyens. alors غادي نديرها. alors غادي نزيد au niveau ديال le gain comme ça كنحاول كنزيد وكنشوف هنا l'indicateur ici كيكا au niveau ديال الغاما باقي عندي un tout petit peu un problème au niveau ديال la couleur. غادي نرجع لو نو ديالي اللي كنخدم فيه la luminosité وغادي نعاود نزيد في لو غان وغادي نعاود نزيد في لو ليفت ديالي وغنرجع لو نو اللي فيه لا بالانس وغادي نكمل لو طرافاي ديالي ديال لا كولور. فوالا ça me paraît un tout petit peu correct au niveau ici هنايا ولتحت باقي ان بروبليم au niveau ديال لي فير انا نقادو.
Alors, ça me paraît bien. On chauffe le avant et le après. Le avant et le après. Ou là, c'est la partie luminosité. Avant, après. هنا زدت الضوء وهنا فين خدمت la balance de couleur ديالي. Ça, c'est la meilleure pratique. ديما حاول تسيباري لي كوريكسيون ديالك فاش كيكونوا كبار، يعني فريمون فاش كيكونوا كيشكلوا ان فري شونجمون اللي تقدر انك تبغي تموديفي فيه باغ لا سويت، او لا تغينيسياليزيه كومبليتمون، او لا تخدم عليه دي ماسك ولا دي كوريكسيون سكوندير، من الافضل دير ان بوحدو سيباري. عندنا ان اوتر سكوب pour mesurer la couleur où il s'agit ديال le vectorscope. Alors le vectorscope, je vais l'agrandir باش يبان لينا مزيان. Alors, le vectorscope qui atteint les couleurs primaires ou secondaires اللي كيكونوا في la roue colorimétrique، يعني عندي هنا red, magenta, blue, cyan, green and yellow، وهاد الانديكاتور اللي لداخل كيبين ليا à la fois اتجاه ديال لي كولور، يعني واش عندي اون دومينونت، يعني بحال دابا مثلا هنا راه كيقول لي بان باقي عندي غالب تو سكي بلو اي سيان، يعني هنا هاد الانديكاتور هارب شي شويه لتحت، يعني راه عندي شي شويه البلو لو سيان زايد. لا نورمال انه خصو يجي سونطري في الوسط، ما يكونش كيميل شي اتجاه، يعني فين ما كان كيميل راه عندي هذيك لا دومينونت. en même temps هاد لو سكوب كيعطيني اون انديكاسيون على لو نيفو دو ساتوراسيون، يعني واش عندي بزاف الالوان ولا الالوان ناقصين. غنجربوا هادشي. مثلا خديت في الجاما زدت بزاف ديال الماجنتا، مثلا غادي يبان ليا هاد لانديكاتور تحرك جهة الماجنتا، هو غادي هارب هنايا عند الماجنتا، وهنا ولا عندي بزاف ديال الماجنتا. الا مشيت فيغ لو فيغ غادي يبان ليا بان عندي لانديكاتور هارب جهة الخضر، وعندي بوكو دو فيغ سور ليماج ديالي. جو في انولي هادشي اللي درت. وكذلك غادي نجي هاد لوبسيون لتحت في لي رو كولوريمتريك كاينه ساتوراسيون. الوغ هاد ساتوراسيون الا نقصتها l'image elle est désaturée، لاحظوا l'indicateur صغيور ابان كيبان. كل ما كان هاد الانديكاتور صغيور بحال هكا ça veut dire عندي un manque de saturation، un manque de couleur. وإلا كانت لا saturation بزاف لاحظوا الانديكاتور كيكون كبير وبدا كيقرب لهاد المربعات. الوغ البلاصه اللي كيكون كيقرب فيها لهاد المربعات ça veut dire elle est saturée، فيها لا كولور بزاف. هي لو كا ديال هاد الخضر هذا اللي فريمون ترو ساتوري وهارب هنايا وصل لعند هاد المربعات سيون اي جرين. هاهما لاحظوا كيفاش هنا ساتوري. الوغ خصني يكون عندي ان انديكاتور فوالا تقريبا في هاد الشكل هذا مويان. ودابخي هاد لو فيكتورسكوب راه انا باقي عندي شي شويه لو بلو لو سيون زايدين. الوغ بور كوريجي لو بروبليم توجور لو ميم نو ديالي غادي نحاول او نيفو ديال الغاما لي طون مويان غنحرك شي شويه vers les rouges et les jaunes pour équilibrer. فوالا هذاك الانديكاتور يجي تقريبا في الوسط. هاد لابارتي ديال الخضر اللي كتبان لي هنا سي نورمال لان عندي بزاف ديال الخضر في ليماج ديالي. غنشوف غير هاد لا كوريكسيون اللي درت الاخرى كوموند زد avant et commande shift Z après. commande Z shift Z كيبان لكم الفرق من بعد ما استعنت بهاد لو فيكتورسكوب. هاد لي زوتي دو ميزور هما احسن حاجه تخدموا بها فاش تبغيو ديروا لا كوريكسيون دو كولور. ما تعولش على عينيك فقط باش تكوريجي، ديما حاول تاخد هاد لي زانديكاتور بعين الاعتبار. و بيان سور كتزيد لو جوجمون ديالك انت بيرسونيل ديما بارابور d'abord le contenu même de l'image ou par rapport le goût ديالك bien sûr. دابا غادي نحاول نطبق هادشي اللي تعلمنا على لو بلان ديال لو فيلم ديالي. غنرجع نافيشي لي بلان، غادي نشوف هذاك لو بلان اللي كنت خدام عليه قبيلات. جو في ديزاكتيفي لافيشاج ديال لي بلان pour avoir plus d'espace. وغادي نشوف او نيفو ديال لي باراد كيما قلنا قبيلات عندي شي شويه ديال لو بلو زايد في لي طون فونسي. الوغ باش نقاد هادشي ديما حاولوا تفكروا بوسكو نتوما كديبوتيو في دافينشي ريزولف ان كل كوريكسيون تكون في ان نو ديالها. درنا لو نو دو نورماليزاسيون، درنا ان نو في لي لوت، دابا غادي نزيدو ان نو pour la balance de couleur. يا اما كليك droit
ajouter un nœud en série يا إما Alt S وديما كنسمي les nœuds ديالي هلا غنسميه couleur. Au niveau ديال هاد le nœud de couleur غنزيد شي شوية ديال le jaune في les tons foncés. alors lift وغنحرك يدي شي شوية vers les jaunes comme ça وغادي نشوف au niveau ديال le vectorscope شنو l'indication عاوتاني عندي هنا بأن هارب شي شوية l'indicateur vers du bleu. alors باش نكوريجي هاد البروبليم غنشوف au niveau ديال الغاما ici وغادي نكليكي الوسط وغنحرك vers des tons jaunâtres يعني vers le jaune rouge orange بحال هكا pour centrer هذاك l'indicateur يجي هنايا الوسط. reste انني نزيد شي شويه في لا كولور غادي نهبط لا ساتوراسيون غنكليكي نبقى بارك وكنجر على اليمين pour ajouter de la saturation 60-65%. ça me paraît très bien. alors غادي نشوف le avant et le après. غادي ندير le raccourci P pour un affichage en plein écran ou عندي commande D pour activer désactiver le nœud. alors درت P باش كبرت وكندير commande D كنحبس le nœud كنشوف بان كاينه عندي une dominante bleue و commande D كيبان لي الفرق بين le avant et le après. l'image ديالي في الاولى كانت بارده بزاف ودابا عندي فيها plus de couleur et plus de chaleur. غادي ندير une lecture باش نشوف le résultat en temps réel. ça me paraît bien, je suis satisfait du résultat. غندير échappe باش نرجع لان affichage normal. إلا بغيت نديزاكتيفي l'ensemble ديال les corrections ديالي عندي deux possibilités. إما هاد لو بوطون هذا هنايا كيحبس ليا كاع les étalonnages ou là le raccourci Alt D. Alt D pour désactiver l'ensemble des nœuds. Alt D, ça va désactiver l'ensemble des nœuds. من بعد ما ساليت la partie correction, je suis satisfait من هادشي اللي وصلت له. غادي نشوف لي بلان ديالي وغادي نلاحظ بان كاينين دي بلان حتى هما على الاكستيريور نقدر نبغي ندير عليهم لو ميم طرافاي. alors باش ما نعاودش هادشي plusieurs fois, je peux enregistrer هاد لو طرافاي هذا comme étant une référence. alors باش نقدر نسجلو comme étant une référence كنحل لو بانو galerie لا galerie ديالي وهاد ليماج هادي غندير عليها كليك دغوا capturer comme image de référence كتزاد لي هنايا. هاد l'image de référence ماشي une simple image, c'est que هاد l'image مسجل فيها l'ensemble ديال le travail اللي دار هنايا y compris l'ordre des nœuds اللي عندي هنايا. إلا درت كليك دغوا afficher l'éditeur de nœuds غادي يعطيني l'ensemble ديال les nœuds اللي تستعملوا على هاد l'image de référence. pour appliquer هاد l'étalonnage دابا على un autre plan غادي نرجع نشوف les plans ديالي. supposons je veux l'appliquer على هذا قريب له بزاف وباش نكون plus sûr غادي نرجع لهاد لا référence ديالي وغناخدها من شي زاوية أخرى بحال هكا. حتى هنا غادي ناخد وحدة أخرى. très bien. alors باش نابليكي هاد l'étalonnage هنايا عندي لا بوسيبيليتي انني ندير نسيليكسيوني لو بلان اللي عندي بالغرض كليك دغوا على هاد لو طرافاي اللي دار هنايا وندير لوبسيون ابليكي l'étalonnage. ابليكي l'étalonnage غادي نلقى بان DaVinci Resolve il va reproduire exactement le même travail déjà fait في la référence sur le plan cible. Je vais masquer هادوك les plans باش نشوف الى اي درجة نجحت في هاد العملية. غادي ناخد هاد لو بوطون كيقسم ليا l'écran ديالي sur 2 وفي هاد l'écran هادي غادي نقدر انني je vais cliquer et tirer. alors ما عنديش un affichage correct vu la position ديال la référence ديالي. DaVinci Resolve كيعطيني des options اخرين باش نزيد نتحكم في هاد la référence. d'abord عندي هنا des options de division هكا c'est vertical comme ça c'est horizontal. نقدر نستعن بهاد la vue بحال هكا كنشوف واش عندي une bonne correspondance de couleur بهاد la vue هادي. ولا جيت في la moitié كنقدر انني
نحرك فوالا باش ناخد لو مورسو اللي كيبان ليا كوريكت. جو روتورن لهاد لو مود، وعندي اون اوبسيون غادي نجي لهاد لو بوطون هذا هنايا لهاد لونغلي اشال، غنكليكي عليه. وفي لاشال عندي بزاف الانواع هنا، اشال دو مونتاج، لاشال سورس، دو ديستيناسيون. انا اللي كيهمني دابا بغيت نتحكم في لاشال دو ريفيرونس، لاشال ديال هاد التصويره هادي اللي هي عندي كوم ايطون اون ريفيرونس. الوغ هاد اشال دو ريفيرونس غنجي او نيفو ديال لو بان اوريزونتال، غنكليكي نبقى بارك وغادي نحركها فوالا باش نشوف يكون عندي اون تري بون كوريسبوندونس. غنزيد نكبر هادي هنايا فوالا، و كوم سا كنقدر نقارن بينات ليطالوناج ديالي الاول والجديد، وشنو ممكن انني ندير en termes d'ajustement pour les rendre 100% conformes. نقدر كاع في هاد لا ريفيرونس نقدر نزومي، je peux zoomer pour une bien meilleure précision. Voilà, وهادشي انا كنديروه على la référence. Alors je retourne les options d'étalonnage ديالي، وإلا أنا باغي نزيد شي حويجة غادي تكون essentiellement au niveau ديال la partie normalisation ديال هاد لو بلان اللي أنا خدام عليه، وغادي نقص تكيكة au niveau ديال لو gain. Voilà. Et au niveau ديال la couleur غادي نمشي la partie couleur. surtout غادي نشوف حتى لو فيكتوسكوب شنو عاطيني. فوالا غادي نحتاج نزيد شي شويه au niveau ديال الغاما. je m'assure au niveau ديال les parades que tout est bien. ça me paraît très bien. vraiment un travail قريب بزاف ليطالوناج الاول، وكم سا كنقدر نستغل ليطالوناج اللي ديجا درت باش نابليكي على دوطخ بلان سيميلار. فوالا كنخليهم ديما عندي مسجلين، و اشاك فوا كنحتاجهم كنعاود نخدم عليهم. جو في ماريتي لا، ونتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه باش نزيدو نافونسيو في لا فورماسيون ديالنا سور دافينشي ريزولف. والسلام عليكم ورحمه الله.